نهاركم مبروك. حبيت نعطيكم مقتطفات من العشاء تاع البارح اللي جاوني حباباتي des Kabyles من بجاية، اصلهم bien sûr mais عايشين في Alger. درت لهم ماكله قسنطينيه، الله الله، عصبانه، ما عندي ما نقول لكم، شخشوخه بالعصبانه. وهنايا درت لهم jus مع les salés وال pâtisseries. ومن بعد هذه العشية كي جاو، من بعد في العشاء حطيت لهم هكا تشخشوخه، درت لهم سلطة خضراء normal وتشخيشخه بالعصبانه وشباح صفرة. عندي شوية شباح صفرة قلت ندوقها لهم. bon، ما درت ni جاري ni بوراك ni والو parce que ما ياكلوش بزاف. déjà هادو شوفوا كيف راهم ياكلوا في الصحونه، ما قدروش ياكلوا كيما انا. هنا بعد ما راحوا، هنا مازالت محطوط سنين بوميطرا فيه، عجزت نزيد نهز ونزيد نحط. حطيت لهم برك لاتاي والمكسرات ومعسلات مع بعضهم. هنا كي راحوا شوفوا كيف الدنيا ولما الله لا يشوفكم حاله اللي وحدها. ومن بعد نط الدنيا طاف طاف طاف، رقدت. الغدوه الصباح كالعادة، انا اول حاجة ربتني عليها ماما وعلمتها لي من نهار تزوجت، تقول لي: يا بنتي اول ما تنوضي سريرك، اعدلي سريرك، chambre تك هي الاولى. وما نكذبش عليكم، chambre تك هي اللي طلع لك ال moral، surtout كي انا مريضه بالفراشات، كل دقيقة فراش جديد. نضت فرست الدنيا، الصالون، مسحت الغبرة، ال porte-chaussures راكم تشوفوا. ومن بعد رحت نقيس هاد القندوره تاع la collection الاخرى تاع العيد، وقيلا اسمها Diamant d'or style، رايعه رايعه، عندها toutes les couleurs وهاد la robe tendance.